السلام عليكم اخواني، شلونكم؟ ان شاء الله مرتاحين. اليوم حبيت احكي بموضوع يعني هو يمكن هو بسيط بس بنفس الوقت يعني مفيد جدا. هذا قدامي قلم مثلا، انا جيت خليت القلم على الطاولة وعفته شوية، نسيته، رجعت سألت مثلا موجودين: ها يابا، هذا القلم اخذته؟ ما لقيته. مثلا هذا القلم اخذته كذا. فاكو نوعين من الناس، لو واحد راح يقول لك: لا والله مو اني يابا، شكرا، مع السلامة، مع السلامة. لو ثاني يقول لك: انت شنو جاي تتهمني؟ هو قلم، انا ما سارق القلم، انت ليش هيك جاي؟ يعني يسوي لك فد موضوع وكأنه انت جرحت مشاعره، من هو بالنهاية هو سؤال جدا يعني عقلاني ومنطقي. يعني ما ادري، انا قاعد افكر بهذا الموضوع شوية، يعني هو سؤال جدا بسيط، بس بالمقابل اكو ناس تعقد الموضوع وتاخذه على انه هي ضحية وانت قاعد تتهمني بسرقة القلم. يعني هذا مثال يعني. فلهذا اكو ناس سبحان الله تغيب عنهم المنطقية يعني في هذا الزمن يعني بالتحديد. فشاركونا بآرائكم، حاب يعني استمع وجهة نظركم، وتحياتي وشكرا، مع السلامة. خالد العراقي.